ويلي بقى لي غير هادشي دير. Jamais, jamais de la vie, jamais de la vie دير هاد البرنامج. ويلي ويلي على بقى تزوج الناس، دي الذنوب ديال عباد الله، لصق هذا مع هذا. اللي بغى الزواج يمشي شاف شي وحده عجباتو يمشي عندها، يقصدها في الحلال. جبتينا بنت الناس ناوي الحلال، نتعرفوا على بعضياتنا، الا تفاهمنا نجي نطلبك من والديك. طبعا مرحلة التعارف ما خصهاش تفوت واحد maximum 3 mois، موراها الخطوبه. ابخي في الخطوبة زيدوا تعرفوا اكثر. بنادم الا شاف راسو صافي هذاك هو الشريك حياته المناسب وكذا كذا، يتزوجوا بلا ما عاوتاني تطول في فترة الخطوبه. علاش ربي دار فترة الخطوبه؟ باش بنادم يتعارف. En plus صلاة الاستخاره، صليها صليها حتى تاكد، صليها مرارا وتكرارا. هما هاد البرامج ديال الزواج انا كيدخلوا لي منه وكيخرجوا لي منه. انا مع احتراماتي الناس اللي كديرهم، انا je suis contre، انا j'aime pas، ما في معيقه بحال je sais pas. بنادم الا بغى، ما عرفتش، en fait الزواج بحال الموت، ما كتشرشيش نتايا، هو كيجي عندك. العلاقات وداكشي هما كيجيو عندك. Bon الزواج حقاش عندنا علاقه، ال couple بالنسبة لنا في الاسلام هو يكون الزواج. Donc هي كتشرشيك بحال الموت، ماشي انت اللي تبقى تمشي تبحث عليه في هاد ال groupe وفي هذا اللي كيزوج الناس. اخويا انا عندي وها المواصفات ديالي وها المواصفات، كتقولي هذا انا بغيت هذا الراجل بحال هذا ولا انا بغيت البنت بحال هذه. في التالي كيكون مكتبك مختلف، لحقاش نهار اللي كيزيد بنادم، قبل ما كيزيد، ملي خلق ربي البشرية بقى كيخلق الارواح ديال الناس، راه عرف شكون غادي تزوج، كيفاش غادي تكون حياتك وكذا، رسمها لك وانت غير كتلونها، صافي بركة داكشي اللي كاين. فانا عمري ما تشوفوني ندير هاد البرامج ديال الزواج. واحد النهار درتها ضحك، وقع ليا مهدي الله نديروها، درناها ضحك في واحد ال live، ما حملتش راسي الصراحه. اي والله يجيب كل واحد شريك حياته المناسب وصافي، voilà.